السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ في المحاضرة دي ان شاء الله هنتكلم عن الكف. تمام. طيب بدون الخوض كده في تفاصيل وسريعا كده مع بعض ان شاء الله. الكف دي انت عارف من زمان اصلا ان الكحة عموما هي ديفنس ميكانيزم جسمك بيبدأ ان هو يعمله عشان خاطر يخلصك من الفورين بودي اللي دخلت لك جوه من الايروي. طيب الحوار ده بيحصل ازاي؟ حركة الاهداب السيلية اللي موجودة جوه هنا بتبدأ انها تتحرك فوق لتحت مش عارف ايه، تبدأ انك تكح كده فتطلع بره البلغم. البلغم ده بيبقى موجود فيه الاتربة والفورين بوديز عموما يعني. تمام. طيب جسمك بيتعامل بالطريقة دي. طيب الناس اللي بيجي لها كحة بقى، الكحة دي بتيجي نتيجة ايه؟ والله بص 90% من الحالات اللي هتيجي ان شاء الله تجيلك الصيدلية هيكون جاي بسبب upper respiratory tract infection، وده بيكون غالبا فيرال. ده بيكون بنسبة 90% فيرال، هو فيرال انفكشن. ال 10% الباقيين دول بيبقوا بكتيريال انفكشن، وده ممكن يدخل لي في نمونيا وبرونكايتس وحاجات كده مالناش دعوة بيها دلوقتي. تمام. وطبعا بتعمل لها ريفير الحاله لما تبقى خطيره. طيب الكحه انا بقسمها لنوعين، برودكتيف ونون برودكتيف. البرودكتيف ده بيبقى فيه بلغم، والنون برودكتيف بيبقى دراي يعني مفيش فيه اي بلغم. الكحه كمان برضو بقسمها لثلاث حاجات، اكيوت وسب اكيوت وكرونيك. الاكيوت بيبقى اقل من 3 اسابيع، والكرونيك بيبقى من 3 ل 8 اسابيع. اما في حاله السب اكيوت عفوا السب اكيوت من 3 ل 8 اسابيع. اما في حاله الكرونيك فبيكون اكتر من 8 اسابيع. طيب انا بتعامل مع ايه؟ انت بتتعامل مع الحالات الاكيوت طبعا كاوتو سي اوفر ذا كاونتر. انت بتتعامل تبع الحاجات اللي بتكون اكيوت، يعني الحاجات اللي بتكون سهله، ما بتعملش مع كل حاجه عشان برضو تبقى انت مركز. يعني مش اي حاجه انت هتدخل فيها وخلاص، لا، في حالات بتكون صعبه جدا ومحتاجه دكتور فعلا. طيب اكتر ناس معرضين للكلام ده كله هم طبعا السكول تشيلدرن، بيجي لهم تقريبا كحه من 7 ل 10 مرات في السنه غالبا، حاجه زي كده، وبتكون برضو سبب upper respiratory tract infection، وبتكون فيرال انفكشن. والفيرال انت عارف ان انا مش محتاج اعمل ريفير، لا انا ببدا اعالج السيمتومز اللي موجوده على الطفل او المريض بقى، سواء كان كبير ست بتاع اي حاجه. المهم. طيب كده خلاص احنا اتكلمنا كده عن الكحه، وطبعا الكحه عارفين الاعراض بتاعتها مفيش فيها اي حاجه. طب العلاج بقى على طول كده سريعا. بص انا برضو قبل ما ابدا ادخل على العلاج افهمك الاول ان الكحه لو جالك المريض وقال لك والله يا دكتور انا عندي السبيتيوم او البلغم بيكون لونه وايت او بيكون كلير كده او بيكون ميكويد يعني عموما، اعرف ان الراجل ده طبيعي، ما عندوش لا فيروس ولا بكتيريا انفكشن، ده الراجل ده شويه كحه عاديين مفيش فيهم مشكله. طب لو جالك يا دكتور الحقني ده فيه دم نازل وانا بكح، اساله بقى هنا على لون الدم. لو قال لك برايت ريد كلر اعرف ان ده طبيعي. طبيعي طبيعي. طب ازاي؟ لا ده هو بيكح، كانت الكحه كانت صعبه شويه فعملت لي رابشر في البلاد فيزلز فجابت له نقط دم. النقط دم دي هتبقى برايت ريد يعني دم فاتح، وغالبا ممكن احنا كلنا اصلا مش كلنا يعني اغلب اللي بيسمعني حصل له الموضوع ده من صعوبه الكحه. تمام. طيب خلاص يبقى انت كده فهمت الموضوع ده كله. طب في حاجات تانية طبعا، في الوان تانية وحاجات انا مش هديلك يعني، مش عايز بس صدع دماغك، ولكن انت لو لقيت الكحة لونها مثلا كان يولو ولا كان براون ولا كان مثلا جرين اعرف ان عنده بكتيريال انفكشن. اذروايز بقى انت عرفت الالوان التانية. تمام. لكن لو يولو براون جرين يبقى بكتيريال انفكشن وش، وممكن تعمل ريفير، وطبعا الافضل انك تعمل ريفير لان الدكتور هو اللي هيدي ايه ذا بيست انتبيوتيك يعني من وجهة نظري. اكلمك بقى دلوقتي عن الادويه. اول حاجه معانا هي الاكسبكتور. الاكسبكتورانت دي بتلاقي هو مثال بس مش هتعرفش غيره، لان هو اغلب الادويه اللي موجوده في الصيدليه بتحتوي على الماده دي، وطبعا كلنا عارفين جوافينيزين. جوافينيزين يعني جاي من اسم الجوافه، قول جوافه وخلاص، جوافينيزين. طيب ده موجود في دواء ايه؟ موجود في دواء الايه النيو مينوفيلين. ده هتلاقيه في الصيدليه بيحتوي على ماده الجوافينيزين. دي بتكون اكسبكتورانت يعني بتطرد البلغم. لو قال لك كحه بلغم ولا حاجه طلع منه نيو مينوفيلين، وهتكلم عن الجرعات والكلام ده والاطفال وياخدوا ايه والستات والكلام ده كله ان شاء الله باذن الله في الفيديو التاني. طيب ده اول نوع معانا الاكسبكتورانت. طب تاني حاجه هي الانتي تيوسيف او الادويه اللي بتكون كاف سبرسنت اللي بتوقف الكحه. انت عندك ثلاث حاجات، الكودين الفولكودين وعندك الديكستروميثورفان. الكودين والفولكودين ما بستخدمهمش اوبويدز وكده فما لناش تعامل معاه لانها بتسبب ادكشن. طيب ايه بقى النوع اللي انا بستخدمه؟ الا وهو الديكستروميثورفان. طب الديكستروميثورفان موجود في ايه؟ الديكستروميثورفان موجود في ماده موجود في دواء الكودافين ان، موجود في ماده الديكستروميثورفان. يبقى انت دلوقتي لما تلاقي كلمه كوفينيسين تعرف انها اكسبكتور. طب لو لقيت مثلا ديكستروميثورفان اعرف ان هي كاف سبريسنت او انتي تيوسيف. حلو، فهمت انت المصطلحات دي؟ طيب تالت حاجه معانا هو الانتي هيستامين. انا بستخدم انتي هيستامين في الادويه، بستخدم انتي هيستامين في الادويه عادي جدا. طب ليه؟ لانها بتهدي شويه. اعرف بس انها بتهدي منطقه الصدر هنا وخلاص في حاله الكحه والكلام ده. تمام. طيب مين الامثله اللي عندك؟ هو الدايفينهيدرامين او الكلوروفينرامين او البروموفين. والمثال معانا برضه هو الكودافين ان اللي موجود في ماده الكلوروفينرامين، ودي بتكون انتي هيستامين فيرست جنريشن. ولو جالك المريض ولا حاجه قال لك والله انا باخد الدواء ده بنام عادي، طب ليه يا دكتور؟ لانه فيرست جنريشن انتي هيستامين بيعمل لي ايه؟ بيعمل لي سيداتيف افكت، بينام. تمام. طيب دي كده بس يعني حاجات بسيطه كده حاولت الخص لك فيها الكف وكده. ان شاء الله في الفيديو التاني هكمل لك بقيه الادويه باذن الله. شكرا.